أهلا بكم في قناة العالمي. أهم أسئلة التربوي المتوقعة في مسابقة 30,000 معلم. 1. عندما يطلب المعلم من طلابه تفحص أشكال بيانية ثم يطلب منهم التعبير عنها بصورة تقريرية، فإنه بذلك يخاطب جانب مستوى القدرة على أ. التقييم، ب. الفهم، ج. المعرفة، د. التطبيق. الإجابة الصحيحة هي الفهم. 2. أي مما يلي يطلق على العملية التي يقدر بها أداء المتعلمين بالنسبة للمعارف والمهارات والسمات المختلفة باستخدام أداة ملائمة أو مقياس مناسب ويعبر عن القياس بقيمة رقمية؟ أ. القياس، ب. الملاحظة، ج. التقدير، د. الاستقصاء. الإجابة الصحيحة هي ج. التقدير. 3. جميع ما يأتي من مزايا مفردات الاختيار من متعدد ما عدا أ. يمكنه قياس الفهم والتطبيق، ب. يستخدم في المجالات الدراسية، ج. يستخدم في كل المراحل الدراسية، د. يستخدم لقياس التعبير عن الأفكار. الإجابة الصحيحة هي د. يستخدم لقياس التعبير عن الأفكار. 4. كل مما يلي يعد من أنواع التقويم في المجال التعليمي فيما عدا أ. التقويم القبلي أو التشخيصي، ب. التقويم البنائي أو المستمر، ج. التقويم الاقتصادي، د. التقويم النهائي أو التجميعي. الإجابة الصحيحة هي ج. التقويم الاقتصادي. 5. تتميز الأجازة العارضة عن الأجازات الأخرى بأنها أ. أجازة بأجر لمدة أسبوع، ب. يسقط الحق فيها بانتهاء العام الدراسي، ج. لا تزيد عن 4 أيام في كل مرة، د. أجازة بأجر لمدة 10 أيام. الإجابة الصحيحة هي أ. أجازة بأجر لمدة أسبوع. 6. أي مما يلي يشير إلى الحكم على مستوى أداء المتعلم بالنسبة لمعيار الأداء المحدد طبقا لنواتج تعلم محددة؟ أ. التقويم الوجداني، ب. تقويم المتعلم بالنسبة لأدائه السابق، ج. تقويم المتعلم بالنسبة للأهداف التعليمية، د. التقويم التكويني. الإجابة الصحيحة هي ج. تقويم المتعلم بالنسبة للأهداف التعليمية. السؤال السابع: أي مما يلي يعبر عن الفرق بين السلوك القبلي والسلوك البعدي للطالب؟ أ. التعليم، ب. التدريس، ج. التربية، د. التعلم. الإجابة الصحيحة هي د. التعلم. 8. من الطرق التي يمكن من خلالها إحداث تنمية مهنية للمعلم: أ. ملف إنجاز المعلم، ب. الأقراص الممغنطة، ج. السبورة الذكية، د. المواقع الترفيهية. الإجابة الصحيحة هي أ. ملف إنجاز المعلم. السؤال التاسع: يعبر مصطلح ما وراء المعرفة عن: أ. معتقدات الفرد حول المعرفة، ب. قدرة الفرد على استخدام استراتيجيات التفكير، ج. وعي الفرد بأسلوب تفكيره، د. قدرة الفرد على التعامل مع متغيرات الموقف. الإجابة الصحيحة هي ج. وعي الفرد بأسلوب تفكيره. السؤال العاشر: تعرف المشكلة السلوكية بعامة ب: أ. مجموعة من الاستجابات السلبية، ب. الأنشطة والأنماط السلوكية المناسبة، ج.
جميع الأفعال التي يقوم بها المعلم. د. أحداث معينة وموجهة نحو مسير معين. الإجابة الصحيحة هي ألف، مجموعة من الاستجابات السلبية. السؤال رقم 11: أي المعاني الآتية لا تعبر عن معنى التعلم؟ ألف، عملية تحدث داخل الفرد ولا يمكن ملاحظتها. ب. عملية ذاتية تأخذ صورا وأشكالا مختلفة. ج. عملية افتراضية يمكن الاستدلال عليها من نتائجها. د. عملية تحدث داخل الفرد ويمكن ملاحظتها. الإجابة الصحيحة هي د، عملية تحدث داخل الفصل ويمكن ملاحظتها. السؤال رقم 12: أي من الإجراءات التالية يجب على المعلم اتباعها من أجل تطوير أدائه المهني بصفة مستمرة؟ ألف، التعرف على الجوانب التي تحتاج إلى التطوير في أدائه المهني والمبادرة على علاجها. ب. البعد عن متابعة آخر المستجدات في مجال التخصص. ج. التركيز على التدريس داخل الفصل بالطريقة التقليدية وعدم تضييع الوقت في الدورات التدريسية للتخصص. د. الاعتماد على النفس وعدم الاستفادة من خبرات الزملاء ومقترحاتهم لتحسين التدريس. الإجابة الصحيحة هي ألف، التعرف على الجوانب التي تحتاج إلى تطوير في أدائه المهني والمبادرة إلى علاجها. السؤال رقم 13: أي مما يلي يعكس تصورا صحيحا عن عملية نمو المفاهيم لدى المتعلمين؟ ألف، المفاهيم تعلم ولا تدرس. ب. اعتماد بناء المفاهيم على المدركات الحسية بالضرورة. ج. المفاهيم عبارة عن مجموعة من الحقائق. الإجابة الصحيحة ألف، المفاهيم تعلم ولا تدرس. السؤال رقم 14: العقاب هو ألف، سلوك معين له صور سلبية متعددة. ب. أنماط سلوكية جديدة تحدث تعلم. ج. الاستخدام الأمثل لوقت الحصة. د. استجابة موجهة نحو مسير معين. الإجابة الصحيحة هي ألف، سلوك معين له صور سلبية متعددة. السؤال رقم 15: تتمثل أهمية الأهداف التعليمية في أنها تساعد المعلم على ألف، وضع معايير لتنظيم محتوى الدرس. ب. اختيار معايير لتقييم جودة المحتوى. ج. اختيار الخبرات التعليمية المقدمة للطلاب. د. تحديد الفروق الفردية بين الطلاب. الإجابة الصحيحة هي ج. اختيار الخبرات التعليمية المقدمة للطلاب. السؤال رقم 16: مفهوم السبورة الذكية. ألف، برامج ومشغلات الفيديو والبرمجيات المتنوعة. ب. الهواتف الذكية والأجهزة الكهربائية المختلفة. ج. الأفلام الوثائقية والتعليمية والتسجيلية المتعددة. د. روحة إلكترونية حساسة لعرض تطبيقات الحواسب. الإجابة الصحيحة هي د. روحة إلكترونية حساسة لعرض تطبيقات الحواسب. السؤال رقم 17: عندما يطرح المعلم سؤالا عن مفهوم جديد سيقوم بعرضه ويتلقى إجابات متباينة الصحة، فإن ذلك يدعو المعلم عند تقديم مفهوم جديد في المرات القادمة أن يقوم أولا ألف، الكشف عن المفاهيم البديلة. ب. تنظيم أنشطة تعاونية. ج. استخدام وسائل تعليمية مختلفة. د. ربط الدرس الجديد بالدروس السابقة. الإجابة الصحيحة هي ألف، الكشف عن المفاهيم البديلة. السؤال رقم 18: يختلف التقويم عن القياس في ألف، إصدار الحكم القيمي على النتيجة. ب. معرفة نواحي القوة والضعف. ج. الأسلوب الأمثل لمعرفة إجادات المعلم. د. قدرة المتعلم على تعلم المهارات والقيم. الإجابة الصحيحة هي ألف، إصدار الحكم القيمي على النتيجة. السؤال رقم 19: يدور تعريف المنهج
بمفهومه الحديث حول محور رئيسي هو: ألف الخبرات، ب الطلاب، ج المعلم، د أساليب التدريس. الإجابة الصحيحة هي ألف الخبرات. السؤال رقم 20: تعتمد أهمية صياغة الأسئلة الصفية على: ألف تبادل الخبرات ومراعاة الفروق الفردية، ب تنويع مستويات الأسئلة العقلية المختلفة، ج الاستعانة بالوسائل التعليمية المتعددة، د الكشف عن ميول المتعلمين والتنبؤ بأفكاره. الإجابة الصحيحة هي د الكشف عن ميول المتعلمين والتنبؤ بأفكاره. السؤال رقم 21: أي مما يلي لا يعد من الاعتبارات التي يجب مراعاتها في أثناء استخدام العروض العلمية في التدريس؟ ألف توافر عنصر المشاهدة، ب الاقتصاد في التكلفة، ج المساعدة في توضيح المفاهيم المجردة، د الاهتمام بالدوافع الداخلية للطالب. الإجابة الصحيحة هي د الاهتمام بالدوافع الداخلية للطالب. السؤال رقم 22: احترام حق الطلاب داخل وخارج الموقف التعليمي يمثل إحدى مبادئ: ألف طرق التدريس، ب مهنة التعليم، ج الاتصال الجيد، د الأداء التربوي. الإجابة الصحيحة هي ب مهنة التعليم. السؤال رقم 23: يقصد بتحليل المحتوى للدرس: ألف كتابة أفكار الدرس بشكل مبسط، ب أنشطة وتفاعلات في الموقف التعليمي، ج تجزئة المحتوى إلى مكوناته وعناصره، د قدر من المعارف والقيم والحقائق. الإجابة الصحيحة هي ج تجزئة المحتوى إلى مكوناته وعناصره. السؤال رقم 24: أي مما يأتي لا يعتبر من مصادر الفكر التربوي؟ ألف الدراسات والبحوث العلمية، ب القرآن والسنة وشروحها، ج الخبرات الشخصية، د كل من ألف وب. الإجابة الصحيحة هي ج الخبرات الشخصية. السؤال رقم 25: عندما يحدث مشاجرة بين طالبين في الفصل: ألف أفكر قبل أن أتخذ قرارا، ب أعاقبهما مباشرة، ج أخرجهما من الصف، د أتجاهل الموقف. الإجابة الصحيحة هي ألف أفكر قبل أن أتخذ قرارا. السؤال رقم 26: من معايير السلوك السوي في التعامل مع الموقف: ألف الأخذ بالإيجابيات ومعالجة السلبيات، ب الأخذ بالإيجابيات وتجاهل السلبيات، ج تجاهل الموقف، د الاستسلام للموقف. الإجابة الصحيحة هي ألف الأخذ بالإيجابيات ومعالجة السلبيات. السؤال رقم 27: تعرف التغذية الرجعية ب: ألف معرفة المتعلم بمستوى أدائه بشكل مستمر، ب تعزيز السلوك المرغوب لدى المتعلمين، ج تأدية المعلم لوظائفه بشكل جيد. الإجابة الصحيحة هي ألف معرفة المتعلم بمستوى أدائه بشكل مستمر. السؤال رقم 28: أي من العبارات التالية يمثل خاصية من خصائص الفروق الفردية؟ ألف إنها فروق في الدرجة وليس في النوع، ب أن مدى الفروق الفردية في السمات المزاجية أقل منها في النواحي العقلية، ج أن مدى الفروق الفردية في السمات المزاجية لا يختلف عنها في النواحي العقلية، د هناك تجانس في مدى الفروق الفردية بين الذكور والإناث. الإجابة الصحيحة هي ألف إنها فروق في الدرجة وليس في النوع. السؤال رقم 29: أي مما يأتي يعتبر شرطا من الشروط الرئيسية للتعلم؟ ألف الدافعية، ب التغذية الراجعة، ج التكرار، د الحوافز. الإجابة الصحيحة هي ألف الدافعية. سؤال رقم 30: الانتباه هو: ألف
جميع الأفعال التي يقوم بها المعلم. ب. أنماط سلوكية غير مقبولة. ج. الحماس والرغبة للقيام بمهام. د. حالة معينة يحدث أثناءها التعلم. الإجابة الصحيحة هي د. حالة معينة يحدث أثناءها التعلم. السؤال رقم 31. عرف مفهوم النضج بأنه: أ. اكتمال السمات المختلفة عند الفرد. ب. مستوى من النمو يصل إليه الفرد للوصول إلى نمو لاحق. ج. التغيير في الجانب الجسماني فقط. الإجابة الصحيحة هي أ. اكتمال السمات المختلفة عند الفرد. سؤال رقم 32. المؤشر الحقيقي للتعلم هو: أ. السلوك الأدائي للمتعلم. ب. كمية المعلومات لدى المتعلم. ج. مستوى فهم المتعلم. د. درجة دافعية المتعلم. الإجابة الصحيحة هي أ. السلوك الأدائي للمتعلم. سؤال رقم 33. إذا طلب أحد زملائي المعلمين مساعدتي فإنني: أ. أساعده دون تردد. ب. أتردد في تلبية هذه المساعدة. ج. لا أساعده. د. أطلب من الآخرين مساعدته. الإجابة الصحيحة هي أ. أساعده دون تردد. سؤال رقم 34. الوسائل التعليمية تعني: أ. برامج وموديلات تفاعلية تعين المتعلم للتعلم. ب. عملية منهجية علمية لتشخيص الظاهرة بدقة. ج. عملية تقديرية لنواحي القوة والضعف للتعلم. د. الاستخدام الأمثل للأدوات والأجهزة في الفصل. الإجابة الصحيحة هي د. الاستخدام الأمثل للأدوات والأجهزة في الفصل. سؤال رقم 35. أي أنواع التقويم التالية يصلح لتحديد نجاح ورسوب التلميذ؟ أ. القبلي. ب. التقويني. ج. الختامي. د. البنائي. الإجابة الصحيحة هي ج. الختامي. سؤال رقم 36. أي أنواع الصدق الآتية يناسب بدرجة كبيرة الاختبارات التحصيلية؟ أ. المحتوى. ب. المحك. ج. التلازمي. د. التنبؤي. الإجابة الصحيحة هي ج. التلازمي. سؤال رقم 37. أفضل معامل تمييز للفقرة السؤال في اختبار تحصيلي هو: أ. عندما يكون سالبا. ب. صفرا. ج. 25% فأقل. الإجابة الصحيحة هي ب. صفرا. سؤال رقم 38. عند صياغة السؤال المقالي الجيد لابد أن نراعي: أ. التنوع في المستويات العقلية. ب. اختلاف البدائل عن بعضها. ج. مراعاة الخطة التعليمية الشهرية. د. تشخيص صعوبات التعلم. الإجابة الصحيحة هي د. تشخيص صعوبات التعلم. سؤال رقم 39. من عيوب الأسئلة المقالية: أ. صعوبة إعدادها. ب. الذاتية. ج. سهولة الغش. د. ارتفاع مستوى التخمين. الإجابة الصحيحة هي د. ارتفاع مستوى التخمين. سؤال رقم 40. المقياس الإحصائي الذي يشير إلى درجة تشتت درجات التلميذ هو: أ. المتوسط الحسابي. ب. الوسيط. ج. الانحراف المعياري. د. الدرجة المعيارية. الإجابة الصحيحة هي ج. الانحراف المعياري. سؤال رقم 41. أي من المعايير التالية يرجع إليها لتحديد الوزن النسبي عند إعداد جدول المواصفات للاختبارات التحصيلية؟ أ. زمن الاختبار. ب. عدد أسئلة الاختبار. ج. نوع أسئلة الاختبار. د. أهمية الموضوع. الإجابة الصحيحة هي ج. نوع أسئلة الاختبار. السؤال رقم 42. الأساس النفسي للمنهج هو: أ. الأفكار والمعتقدات وأنماط السلوك. ب. مطالب المجتمع الحالية والمستقبلية. ج.
نتائج دراسات سيكولوجية للتعلم. د. الخبرات التي يتم إتاحتها للفرد لجعله واعيا بمجريات الأمور. الإجابة الصحيحة هي د. الخبرات التي يتم إتاحتها للفرد لجعله واعيا بمجريات الأمور. سؤال رقم 43. لابد أن تجيب الخطة التعليمية على: ألف، ماذا، كيف، لمن، متى، أين التعلم. ب. لابد، تقبل، تحتاج، توفر. ج. وصف، تحديد، تحليل، إحصاء. د. أفضل من، أجمل من، أقصر من. الإجابة الصحيحة هي ألف، ماذا، كيف، لمن، متى، أين التعلم. السؤال رقم 44. واحدة من طرق التدريس التالية تسبب مللا للتلاميذ أكثر من غيرها: ألف، المشروعات، ب، الإلقاء، ج، الحوار، د، الاكتشاف. الإجابة الصحيحة هي ب، الإلقاء. سؤال رقم 45. واحدة مما يلي ليست من مزايا طريقة المحاضرة: ألف، الاقتصاد في وقت التدريس، ب، تعليم عدد من التلاميذ في زمن محدد، ج، تنمية الإبداع عند التلاميذ، د، الاقتصاد في التجهيزات الخاصة. الإجابة الصحيحة هي ج، تنمية الإبداع عند التلاميذ. سؤال رقم 46. من شروط الرسالة التعليمية الناجحة أن: ألف، يكون المرسل مرما بالرسالة، ب، يكون المرسل عارفا بخصائص المستقبل، ج، تسير في المستقبل شعورا بحاجته لمحتوى الرسالة، د، يكون المستقبل ماهرا في فك الرموز الرمزية وغير الرمزية. الإجابة الصحيحة هي ج، تسير في المستقبل شعورا بحاجته لمحتوى الرسالة. سؤال رقم 47. يعرف الاتصال في العملية التربوية بأنه العملية التي يتم عن طريقها: ألف، انتقال المعرفة من شخص إلى آخر وتؤدي إلى التفاهم بينهما، ب، انتقال المهارات بين شخصين، ج، تحقيق الأهداف العقائدية والاجتماعية والثقافية، د، جميع ما سبق. الإجابة الصحيحة هي د، جميع ما سبق. سؤال رقم 48. عند صياغة الأهداف التعليمية: ألف، اهتم بالأهداف قريبة الأمد فقط، ب، مشاركة التلاميذ في صياغة الأهداف غير ضرورية، ج، توقعات التلاميذ غير مهمة في صياغة الأهداف، د، اهتمامات التلميذ وحاجتهم مهمة في صياغة الأهداف. الإجابة الصحيحة هي د، اهتمامات التلميذ وحاجتهم مهمة في صياغة الأهداف. سؤال رقم 49. من شروط التهيئة الجيدة للدرس: ألف، تهيئة موضوع الدرس، ب، تهيئة لخصائص المتعلمين، ج، التهيئة المناسبة لزمن الحصة، د، تقديم إطار عام للأفعال. الإجابة الصحيحة هي د، تقديم إطار عام للأفعال. سؤال رقم 50. للمحافظة على استمرارية تعلم التلاميذ: ألف، استخدام طريقة واحدة في التدريس، ب، ركز على الكتاب المدرسي خوفا من تشتت ذهن التلاميذ، ج، استخدم أساليب متنوعة، الشرح حسب ما يقتضيه الحال، د، اعتمد على خبرتي في الطريقة المناسبة لتعليم التلاميذ. الإجابة الصحيحة هي ج، استخدام أساليب متنوعة، الشرح حسب ما يقتضيه الحال. سؤال رقم 51. التخطيط للتدريس الناجح يتم من خلاله: ألف، التركيز على الطلاب أقوياء التحصيل في الصف، ب، التركيز على الطلاب متوسطي التحصيل في الصف، ج، التركيز على الطلاب ضعاف التحصيل في الصف، د،
أخذ الفروق الفردية بين الطلاب في الحسبان. الإجابة الصحيحة هي د. أخذ الفروق الفردية بين الطلاب في الحسبان. سؤال رقم 52. عند وضع خطتي للتدريس: ألف، استخدم معلومات عن الحياة العائلية والمجتمعات المحلية للتلاميذ. ب، أقتصر على المعلومات الواردة في المنهج الدراسي. ج، أركز على تحفيظ المعلومات لأن المادة التي يختبر فيها التلاميذ. د، جميع ما ذكر. الإجابة الصحيحة هي ألف، استخدم معلومات عن الحياة العائلية والمجتمعات المحلية للتلاميذ. سؤال رقم 53. أي العبارات التالية عبارة صحيحة؟ ألف، يمكن تطوير المناهج بمعزل عن تطوير طرق التدريس. ب، لا يمكن أن يتم تطوير المناهج بدون تطوير طرق التدريس. ج، تطوير طرق التدريس لا علاقة له بتطوير المناهج. د، جميع ما ذكر. الإجابة الصحيحة هي ب، لا يمكن أن يتم تطوير المناهج بدون تطوير طرق التدريس. سؤال رقم 54. أي العبارات التالية تعتبر الأفضل لتحقيق أكبر قدر ممكن للتعلم المفيد للتلاميذ؟ ألف، التركيز على الواجبات المنزلية. ب، تسلسل موضوعات المنهج. ج، التعرف على العلاقات بين المواد الدراسية. د، حفظ المعلومات الواردة في الكتاب المدرسي. الإجابة الصحيحة هي ب، تسلسل موضوعات المنهج. سؤال رقم 55. النشاط الذي ينمي الثقة بالنفس وتحمل المسؤولية هو النشاط الذي تكون: ألف، أهدافه محددة وطريقة إجراءاته واضحة. ب، طريقة إجراءاته واضحة والمواد الخام والوسائل اللازمة متوفرة. ج، أهدافه واضحة ويترك مجال تحديد الطريقة والوسائل للطلاب. د، أهدافه ووسائل وطريقة إجراءاته محددة. الإجابة الصحيحة هي د، أهدافه ووسائل وطريقة إجراءاته محددة. سؤال رقم 56. إذا كان لدي طالب متميز في أدائه التحصيلي فإني: ألف، أضع له برنامجا إضافيا خاصا. ب، أجعله يسير مع مستوى الصف. ج، أكلفه بمساعدتي في الأعمال الكتابية والروتينية. د، أطلب منه أن لا يصير أسئلة أعلى من مستوى الصف حفاظا على وقت الحصة. الإجابة الصحيحة هي ألف، أضع له برنامجا إضافيا خاصا. سؤال رقم 57. لتوفير الفرصة لجميع التلاميذ للمشاركة في عملية التعلم: ألف، استخدم التهديد والسلطة لحمل التلاميذ على التعلم. ب، اجبر التلاميذ على دراسة المادة وحل الواجبات البيتية. ج، اترك للتلاميذ حرية المشاركة. د، لا ألقي بالا لآراء التلاميذ المختلفة. الإجابة الصحيحة هي ج، اترك للتلاميذ حرية المشاركة. سؤال رقم 58. للمحافظة على استمرارية تعلم التلاميذ: ألف، أسيطر على الطلاب وأمنعهم من الحركة إلا بإذني. ب، أختار أسلوبا تدريسيا واحدا مناسبا لجميع التلاميذ. ج، أمنع الأسئلة باعتبار أنها تشتت انتباه التلاميذ عن الموضوع. د، أنوع في الخبرة التعليمية لتناسب أساليب التعلم المختلفة لدى التلاميذ. الإجابة الصحيحة هي د، أنوع في الخبرة التعليمية لتناسب أساليب التعلم المختلفة لدى التلاميذ. سؤال رقم 59. لتنمية التفكير الإبداعي لدى التلاميذ: ألف، أشرح المادة التعليمية للتلاميذ. ب، ركز على تعليم الأهداف المعرفية وما هو مطلوب في الاختبارات. ج، أوفر الفرص لتفاعل التلاميذ في مجالاته المختلفة. د، أوضح
للتلاميذ كيفية تحليل المحتوى المعرفي للمادة الدراسية. الإجابة الصحيحة هي د. أوضح للتلاميذ كيفية تحليل المحتوى المعرفي للمادة الدراسية. سؤال رقم 60. عندما أرى خللا في سلوك أحد التلاميذ فإنني ألف أطلب ولي أمره فورا لأناقش معه الأمر. ب أحاول شغله ببعض الأعمال الإضافية. ج أتعرف على أسباب هذا السلوك. د أتركه وشأنه. والإجابة الصحيحة هي ج أتعرف على أسباب هذا السلوك. سؤال رقم 61. إذا تبين للمعلم أن هناك إخلالا بنظام الفصل فإن عليه أن ألف يطبق العقوبة حسب مقتضيات النظام. ب يستشير أحد المعلمين لمساعدته في ضبط النظام. ج يتحدث مع مدير المدرسة حول هذا الأمر. د يعالج الأمر حسب طريقته الخاصة. الإجابة الصحيحة هي ألف يطبق العقوبة حسب مقتضيات النظام. سؤال رقم 62. أحسن طريقة تؤدي إلى تعليم فعال. ألف الاستجابة لمتطلبات التلاميذ. ب معرفة الفروق الفردية لدى التلاميذ. ج تخطيط الأنشطة لتعلم التلاميذ. د تهيئة بيئة صفية جديدة. الإجابة الصحيحة هي ج تخطيط الأنشطة لتعلم التلاميذ. 63. عندما ألاحظ تأخر أحد التلاميذ يوميا فإني ألف أحاول معرفة أسباب هذا التأخر. ب أطرده من الفصل. ج أتصل بولي أمره. د أرسله إلى مدير المدرسة. الإجابة الصحيحة هي ج اتصل بولي أمره. سؤال رقم 64. عند اختيار أساليب تقويم التلاميذ ألف استخدم أسلوبا واحدا للتقويم. ب استخدم أساليب تقويم متنوعة. ج أختار الاختبارات السهلة من حيث التطبيق والتصحيح. د أعتمد على الاختبارات التحصيلية فقط. الإجابة الصحيحة هي ب أستخدم أساليب تقويم متنوعة. سؤال رقم 65. عندما أريد تطبيق اختبار فإنني أراعي ما يلي. ألف تضمين تعليمات دقيقة وواضحة. ب عدم السماح للتلاميذ بطرح أسئلة واستفسارات خلال التطبيق. ج أن يكون هناك وقت محدد للتطبيق. د أن يتوفر مراقب واحد لكل 15 تلميذ. الإجابة الصحيحة هي ألف تضمين تعليمات دقيقة وواضحة. سؤال رقم 66. افتقار التخطيط الدراسي يؤدي إلى ألف الوصول إلى الأهداف الدراسية والإجراءات للدرس. ب الارتجال في عناصر الدرس وتنظيم أفكاره. ج تفعيل دور المتعلم للقيام بأدواره كاملة. الإجابة الصحيحة هي ب الارتجال في عناصر الدرس وتنظيم أفكاره. سؤال رقم 67. لتحقيق صدق المحتوى للاختبار فإنني ألف أخذ المحتوى مباشرة من الكتاب المدرسي. ب أضمن فقرات أسئلة متباينة الصعوبة. ج أربط نتائج الاختبارات مع نتائج اختبار موثوق. د أعدها وفق جدول مواصفات. الإجابة الصحيحة هي د أعدها وفق جدول مواصفات. سؤال رقم 68. عند الانتهاء من عملية التقويم أحرص على ألف الحفاظ على سرية النتائج حتى نهاية الفصل الدراسي. ب إشعار التلاميذ وأولياء أمورهم بنتائج التقويم. ج إشعار التلاميذ ذو المستويات التحصيلية العليا فقط لرفع معنوياتهم. د إشعار التلاميذ ذو المستويات التحصيلية الدنيا فقط لتحسين أدائهم. الإجابة الصحيحة هي ب إشعار التلاميذ وأولياء أمورهم بنتائج التقويم. سؤال رقم 69. الوسيط للقيم التالية 2 8 5 3 7 هو
ألف 3 ب 4 ج 5. الإجابة الصحيحة هي ج 5. سؤال رقم 70. أفضل طريقة لذلك يتمثل في ألف اختبار تحصيلي يقيس معارفهم ومهاراتهم في المقرر. ب استبانة تضمن آراءهم حول المادة. ج إجراء مقابلات مع عينات من التلاميذ. د المناقشة المفتوحة مع التلاميذ. الإجابة الصحيحة هي ب استبانة تضمن آراءهم حول المادة. سؤال رقم 71. عندما تريد قياس قدرة التلاميذ على التنظيم والتكامل في التفكير فإنك تحتاج إلى أسئلة من نوع ألف الاختيار من متعدد. ب المقالية. ج الصح والخطأ. د المزوجة اللي هي المقابلة. الإجابة الصحيحة هي د المزوجة والمقابلة. سؤال رقم 72. إذا نبهني أحد تلاميذي عن خطأ وقع مني أثناء الشرح فإنني ألف أتجاهل هذا الأمر. ب أنهره وأحذره من التكرار. ج أعدل حسب رؤية التلميذ. د أتأكد من المعلومة قبل تعديلها. الإجابة الصحيحة هي د أتأكد من المعلومة قبل تعديلها. سؤال رقم 73. إذا طلب مني التقدم إلى دورات تدريبية أثناء الخدمة فإنني ألف أسارع في التقدم إليها. ب أدرس مدى مناسبة الدورة لي. ج التعرف أولا على رغبة زملائي في التقدم إليها. د أهتم بالمردود المالي منها. الإجابة الصحيحة هي ألف أسارع في التقدم إليها. سؤال رقم 74. عند بدء فعاليات معرض الصناعات الوطنية فإنني ألف أحرص على زيارته مع مجموعة من التلاميذ. ب أحث التلاميذ على زيارته. ج أحث التلاميذ على شراء المنتجات الوطنية. د جميع ما ذكر. الإجابة الصحيحة هي د جميع ما ذكر. سؤال رقم 75. إذا حضر أحد أولياء أمور تلاميذي إلى المدرسة فإنني ألف أهتم في مقابلته ومناقشته في مستوى ابنه. ب أحيله إلى إدارة. ج أتجاهل حضوره. د أوجهه إلى المرشد الطلابي. الإجابة الصحيحة هي ألف أهتم في مقابلته ومناقشته في مستوى ابنه. سؤال رقم 76. من مصادر اشتقاق أهداف التربية. ألف الأوضاع الاجتماعية والاقتصادية. ب الاتجاهات المعاصرة ومقتضياتها وخصائصها. ج حاجات المواطن المصري ومطالب نموه. د كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي د كل ما سبق. سؤال رقم 77. تحتاج التهيئة للدرس إلى ألف انتباه الطلاب ودفاعيتهم. ب استخدامها طول فترة الحصة. ج مداخل متنوعة ومناسبة للطلاب. الإجابة الصحيحة هي ج مداخل متنوعة ومناسبة للطلاب. سؤال رقم 78. عندما تعرض لضغوط رؤسائي في العمل فإنني ألف أتحمل هذا الضغوط. ب أرفض الاستجابة لهذه الضغوط. ج أواجه هذا الضغوط. د أناقش رؤسائي في هذا الأمور. الإجابة الصحيحة هي د أناقش رؤسائي في هذه الأمور. سؤال رقم 79. أي مما يأتي يعتبر من العوامل المؤثرة في الصحة النفسية؟ ألف البيئة فقط. ب الوراثة فقط. ج تفاعل البيئة والوراثة بنسب متساوية. د تفاعل البيئة والوراثة بنسب مختلفة. الإجابة الصحيحة هي د تفاعل البيئة والوراثة بنسب مختلفة. سؤال رقم 80. إذا قام أحد الموجهين بزيارة المدرسة فإنني ألف أخذ بآرائه. ب لا أهتم بمقترحاته. ج أناقش وأخذ منه وأترك. الإجابة الصحيحة أناقش وأخذ منه وأترك. سؤال رقم 81.
يعرف مفهوم الفروق الفردية بأنه تلك الاختلافات في: أ. مستوى خصائص الأفراد، ب. نوع خصائص الأفراد، ج. استعدادات الأفراد، د. عدد الخصائص عند الأفراد. الإجابة الصحيحة هي ج. استعدادات الأفراد. سؤال رقم 82. يعتبر مفهوم تشكيل السلوك من مفاهيم نظرية: أ. المحاولة والخطأ، ب. الاشتراط الإجرائي، ج. الاستبصار، د. الاشتراط الكلاسيكي. الإجابة الصحيحة هي ب. الاشتراط الإجرائي. سؤال رقم 83. من خصائص مراحل النمو المعرفي عند بيجي: أ. أن كل مرحلة منفصلة عن الأخرى، ب. أن كل مرحلة تؤثر وتتأثر بالمراحل الأخرى، ج. أن الأفراد متساوون في الفترة العمرية للوصول إلى هذه المراحل، د. ليس هناك فروق فردية في خصائص هذه المراحل. الإجابة الصحيحة هي ب. أن كل مرحلة تؤثر وتتأثر بالمراحل الأخرى. سؤال رقم 84. إثابة المتعلم أثناء عملية التعلم: أ. تقلل من الاستجابة للمتعلمة، ب. ليس لها تأثير على الاستجابة، ج. تقوي دافعية المتعلم، د. تؤثر على ذاكرة المتعلم. الإجابة الصحيحة هي ج. تقوي دافعية المتعلم. سؤال رقم 85. عندما يحدث مشكلة بيني وبين أحد زملائي المعلمين، ألجأ إلى: أ. مناقشة هذه المشكلة مع زملائي المعلمين لحلها، ب. الجلوس بمفردي للتفكير في حل هذه المشكلة، ج. الابتعاد عن التفكير في هذه المشكلة، د. إحالة المشكلة إلى إدارة المدرسة. الإجابة الصحيحة هي أ. مناقشة هذه المشكلة مع زملائي المعلمين لحلها. سؤال رقم 86. أي مما يأتي لا يعد من عناصر المنهج: أ. الأهداف، ب. فلسفة المجتمع، ج. المحتوى. الإجابة الصحيحة هي ب. فلسفة المجتمع. سؤال رقم 87. أي مما يأتي لا يعتبر من المعايير المناسبة لاختيار طرق التدريس: أ. سهولة استخدامها في جميع الظروف، ب. مراعاتها مبدأ تكامل الخبرات التعليمية، ج. قابليتها للتعديل تبعا للمتغيرات التي قد تطرأ، د. ممكنة وقابلة للتنفيذ في حدود الزمن المعطى لها. الإجابة الصحيحة هي أ. سهولة استخدامها في جميع الظروف. سؤال رقم 88. تحتاج التهيئة للدرس إلى: أ. انتباه الطلاب ودافعيتهم، ب. استخدامها طول فترة الحصة، ج. مداخل متنوعة ومناسبة للطلاب، د. إهمال تكامل موضوعات الدرس. الإجابة الصحيحة هي ج. مداخل متنوعة ومناسبة للطلاب. سؤال رقم 89. أي من العبارات التالية الأقل دقة في معرفة الخبرات السابقة لدى الطلاب: أ. الاستفادة من الدراسات التربوية، ب. الاستفادة من خبرات المعلمين، ج. الاختبارات القبلية، د. الخبرة الشخصية للمعلم. الإجابة الصحيحة هي د. الخبرة الشخصية للمعلم. سؤال رقم 90. أي مما يأتي لا يعتبر من مزايا طريقة المناقشة: أ. تزيد من إيجابية التلاميذ في العملية التعليمية، ب. تنمي لدى التلاميذ مهارات اجتماعية، ج. تنمي لدى التلاميذ الثقة بالنفس، د. تنمي المهارات الحركية لدى التلاميذ. الإجابة الصحيحة هي د. تنمي المهارات الحركية لدى التلاميذ. سؤال رقم 91. أي من العوامل التالية لا يؤثر في فهم الرسالة التعليمية: أ. القبلية، ب. التكوينية، ج. الختامية، د. لا شيء مما ذكر. الإجابة الصحيحة د. لا شيء مما ذكر. سؤال رقم 92. أفضل معامل الصعوبة للسؤال في اختبار تحصيلي هو: أ. 10%،
ب 25%، ج 50%، د 90%. الإجابة الصحيحة هو ج 50%. سؤال رقم 93. من عيوب الأسئلة الموضوعية: أ. صعوبة تصحيحها، ب. عدم شموليتها للمحتوى، ج. الذاتية في التصحيح، د. صعوبة إعدادها. الإجابة الصحيحة هي ب. عدم شموليتها للمحتوى. سؤال رقم 94. المقياس الإحصائي الذي يشير إلى معدل درجات التلميذ هو: أ. المتوسط الحسابي، ب. الوسيط، ج. الانحراف المعياري، د. الدرجة المعيارية. الإجابة الصحيحة هو أ. المتوسط الحسابي. سؤال رقم 95. لجدول المواصفات بعدان: أ. تقديرات ومعايير، ب. أهداف وأنشطة، ج. احتياجات المعلم والمتعلم، د. أهداف ومحتوى. الإجابة الصحيحة هي د. أهداف ومحتوى. سؤال رقم 96. تقوم إدارتي للفصل على الأساس التالي: أ. مساعدة التلاميذ على رؤية العلاقات بين المواد الدراسية المختلفة، ب. تعلم المادة الدراسية بصرف النظر عن الآراء التربوية المختلفة، ج. تشجيع التنافس اللامحدود بين التلاميذ، د. لا شيء مما ذكر. الإجابة الصحيحة هي أ. مساعدة التلاميذ على رؤية العلاقات بين المواد الدراسية المختلفة. سؤال رقم 96. واحدة من البدائل التالية ليست صحيحة فيما يتعلق بالاستفادة من نتائج التقويم في توجيه التعلم: أ. استخدامها للتخطيط لطرق مختلفة في التدريس، ب. دورها في تحديد الزمن المناسب لمراجعة المحتوى المعرفي للمادة غير ضروري، ج. لا أرى لها دورا في تحديد كيفية مراجعة المحتوى، د. تستخدم لوضع خطة تعليمية لدعم الخطط الفردية للتعلم. الإجابة الصحيحة هي ب. دورها في تحديد الزمن المناسب لمراجعة المحتوى المعرفي للمادة غير ضروري. سؤال رقم 97. عند التخطيط للتدريس أخذ بعين الاعتبار: أ. اختلاف المستويات العقلية للتلاميذ، ب. اختلاف الخلفيات الثقافية، ج. سهولة وصولهم إلى مصادر المعرفة، د. جميع ما ذكر. الإجابة الصحيحة هي د. جميع ما ذكر. سؤال رقم 98. عند صياغة الأهداف التربوية: أ. أخذ جميع مستويات بلوم المعرفية فقط بعين الاعتبار، ب. أركز على المستويات العليا لتصنيف بلوم، ج. أركز على المستويات الثلاثة الأولى لتصنيف بلوم لأنها هي الأهم في بناء الاختبارات، د. أخذ المجال المعرفي والمجال الانفعالي والمجال النفس حركي بعين الاعتبار. الإجابة الصحيحة هي د. أخذ المجال المعرفي والمجال الانفعالي والمجال النفس حركي بعين الاعتبار. سؤال رقم 99. لكي أحقق أكبر قدر من التعليم الذاتي: أ. أهيئ البيئة التعليمية المناسبة، ب. أوفر مصادر التعلم اللازمة، ج. أشجع التلاميذ وأحترم آرائهم وشخصياتهم، د. جميع ما ذكر صحيح. الإجابة الصحيحة د. جميع ما ذكر صحيح. سؤال رقم 100. واحدة من البدائل التالية لا ينبغي مراعاتها عند صياغة أهداف التعلم: أ. شمولية الأهداف لجوانب شخصية التلميذ، ب. شمولية الأهداف لاهتمامات التلاميذ ورغبتهم وميولهم، ج. تنمية قدرة التلاميذ على حل المشكلات، د. تلبية توقعات التلاميذ المدرسية والمنزلية. الإجابة الصحيحة هي د. تلبية توقعات التلاميذ المدرسية والمنزلية. سؤال رقم 101. القضية المركزية في التخطيط للتدريس هي: أ. تحقيق أهداف المواد التعليمية، ب. احترام شخصية الطالب وتقبل أفكاره، ج.
نقل المعلومات والتراث إلى الجيل الجديد. د. تفعيل دور الطالب في العملية التعليمية. الإجابة الصحيحة هي أ. تحقيق أهداف المواد التعليمية. وفي نهاية هذا الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل ما هو جديد.